تخيل انك واقف قدام برجين. البرج الاول طالع في السماء والناس بتسقف والسعر بيجري والطمع مالي السوق، وفجأة البرج ده بينهار. دي مش قصة في مسلسل، ده شكل يعتبر واحد من اهم الاشكال اللي بتبين لك ان السوق على وشك الانعكاس وفي بداية موجة جديدة، سواء في الاتجاه الهابط او الاتجاه الصاعد. النهارده هنتكلم عن اشارتين من اخطر واصدق اشارات الشموع اليابانية، هي التاور توب والتاور بوتوم. بس قبل ما نبتدي لازم تعرف ان اللي مجتهد بيقدمه ما تقدمش على اليوتيوب قبل كده بشكل قوي، فلازم تتابع السلسلة دي لان هي قوية جدا ومن اقوى السلاسل اللي ممكن تفيدك وتغير مفهومك ونظرتك عن الشرط بالكامل. فتابع معايا لاخر الفيديو لانه هيفيدك جدا، لاني ببساطة مش هشرح لك نمط شموع، انا هشرح لك سلوك السوق او السلوك النفسي للمستثمرين داخل مجال البورصة. فتعالى اول حاجة نشرحها هي التاور بوتوم. هنا السوق كان واقع، شموع هابطة قوية، يذعر، يبيع عشوائي، سعر عامل زي أطلال برج مدمر. بعدين يبدأ الهدوء، شموع صغيرة بتدل على التردد، وفجأة شموع صاعدة قوية أكنها هتبني البرج من أول وجديد. فتعال نشوف التكوين الفني للموضوع. أول حاجة يكون عندي اتجاه هابط واضح، وبعد كده شموع قوية هابطة زي دوجي أو شموع تكون صغيرة، بعدها شموع صاعدة قوية متتالية. النتيجة هي تكوين التاور بوتوم. فتعال نشوف. هنا عندي ادي الاتجاه الهابط الصريح، كون عندي هنا شمعة هابطة وبعد كده شمعة صغيرة يقابلها شمعة بنفس القوة الشموع اللي قبلها، وده يعتبر عندي اتكون تاور بوتوم. وده شكل يدل على الانعكاس. مش شرط يكون بالشكل ده، ممكن يكون باشكال تانية كتير، زي ان انا اشوف مثلا 4 شموع هنا بيقابلهم نفس ال4 شموع بنفس القوة. فتعال نشوف نماذج تانية تدل على الموضوع غير الشكل ده. ادي عندي هنا مثلا تاور بوتوم، اتجاه هابط او موجة هابطة، ابتدى يتكون عندي شموع دوجي، وهنا شمعة قوية هابطة، بعد الشمعة الدوجي تكون شمعة قوية صاعدة، فده يعتبر تاور بوتوم. وهنا نفس الكلام، شمعة قوية جدا، شموع دوجي، ابتدى يظهر قوة شرائية، فده يعتبر تاور بوتوم. تعال نشوفه بشكل تاني. هنا مثلا موجة هابطة، كون عندي شمعة، شموع دوجي، شمعة يعتبر مقاربة للشمعة الهابطة في القوة، فده يعتبر تاور بوتوم. هنا يعتبر نفس الكلام، 3 شموع هابطة، ابتدى الاتجاه يضعف بشموع صغيرة، ابتدى يقابلها شموع قوية جدا في الاتجاه المعاكس. اعرف هنا ان السوق بيبتدي يعكس الاتجاه بتاعه. لو لاحظت لما تكون الشكل، السعر انعكس بشكل كبير جدا. طب تعالى نشوف التاور توب. السوق بيبقى عامل زي برج بيتبني بسرعة، شموع صاعدة قوية، اجسام طويلة، ثقة وطمع في السوق، بعدين تظهر شمعة صغيرة او مترددة في القمة، وكأن السوق بيقول استنوا في حاجة غلط. فتعالى نشوف التكوين الفني للموضوع. اول حاجة عندي يبقى عندي اتجاه صاعد، ثانيا تكون في شموع صاعدة طويلة، جسم حقيقي زي هنا، ادي شمعة كبيرة، شمعة كبيرة، شمعة كبيرة، ففي قوة في الاتجاه الصاعد. بعد كده يظهر شموع صغيرة دوجي او سبيننج توب، بعدها شموع هابطة قوية بنفس قوة الصعود. الشكل النهائي اللي بيتكون عندي هو التاور توب. زي ما احنا شايفين هنا عندي اتجاه صاعد قوي، هنا يعتبر شمعة صاعدة، يليها السبيننج توب، بعدها شمعة بنفس القوة الموازية لشمعة الصعود. فهنا يعتبر عندي تكون نموذج التاور توب. انا يعتبر بعد الظهور ده هعرف ان الاتجاه بيقول لي ان هو هيغير اتجاهه بشكل قوي. تعال نشوف نماذج تانية على التاور توب. هنا يعتبر شكل تاني من التاور توب، وهو عندي اتجاه صاعد صريح زي ما احنا شايفين، بعد كده اتكون شمعة قوية في الصعود، يليها شموع تردد او دوجي، بعدها شمعة هابطة بنفس القوة، فده يعتبر عندي نموذج التاور توب. والتاور توب والتاور بوتوم هيعتبر نماذج اللي بتبين لك او بعد معرفتها هتقدر تحدد بداية الانعكاس في الاتجاه. فلازم تفهم النموذج ده عن ظهر قلب. والخلاصة اللي ممكن ناخدها من الشكلين دول ان السوق مش دايما بيقع وهو ضعيف، احيانا بيقع وهو في اقوى حالاته، ومش دايما بيطلع وهو قوي، احيانا بيبدأ من الصمت زي البرج. اللي يفهم توقيت السقوط هو نفسه اللي يفهم توقيت البناء، ودي فلسفة التاور بوتوم والتاور توب. لو حابب تتعلم تقرا الشارت بعين مش بعاطفة، اعمل لايك وسبسكرايب عشان اللي جاي اقوى كتير.